السلام عليكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال وبصحه جيده. البرد هو هذا، واحسن وصفه غادي نقدم لكم هي الحريره. صراحه انا من عشاق الحريره، كنحماق عليها، ما نكرهش كل نهار تكون عندي. اليوم في دارنا وقلت علاش لا ما نعملش الحريره ونتقاسمها مع البنات. بالطريقه ديالي سهله بسيطه توجد لكم بسرعه وكتجي بنينه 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 يا البنات. غير تبعوا معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. في نفس الكوكوت اللي غادي نصب فيها هي اللي غادي نرد فيها، هي اللي كل شيء باش هكا ما نكونوش عاملين بزاف ديال القشوع المواعن. خديت كوكوت عملت فيها الحمص. هنايا كنت خديت كيلو ديال مطيشه، طيبته في كوكوت بوحديتو، ما وضعت معاه لا بربه لا حتى شي حاجه، غير بوحديتو. طحنته يعني من بعد ما تسلقات ليا مطيشه مع شويه د الماء. طحنتها مزيان بالميكسور وغادي نصفيها. ضروري ومؤكد البنات تصفيو المطيشه ديالكم من هاد الشوائب والزريعه، اذا بقاو في الحريره ديالنا ما كتجيش زوينه وكطيح لنا من قيمه الحريره. هنا قطعنا واحد الكرافس اللي طري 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 يا البنات. خديت هكا داك الجذور ديالو. عندكم الاختيار، اما تخليوهم تنصبوا بهم شي طاجين او تعملوهم ربيطه في الحريره ديالكم. انا خليتهم غنديروهم ان شاء الله في واحد القاع ديال الطاجين. وهنايا خديت القزبر، الكميه ديال القزبر المعدنوس قد والكرافس حتى هويا كنستعملوا شويه الكميه كبيره على حسب الكوكوت كبيره. طحنتهم في هذيك الطحانه وضعتهم على مطيشه والحمص. وهنا غادي ناخذ هاد الطاس هذا اولا هاد الكاس ديال المطيشه الصغير اللي الثمن ديالو يمكن 70 ريال اولا 90 ريال، يعني 3 دراهم ونص اولا 4 دراهم ونص هكاك الثمن ديالو، يعني غير الصغير ماشي كبير. وضعته كامل. وهنا خديت 3 ديال البصلات اللي هما يا صغار. الحريره ما كتحتاجش البصله بزاف، يعني صافي غير 3 صغيورين اولا على حسب كنتو غتستعملوا كميه صغيره استعملوا غير وحده صغيره. وضعت البصله ديالي على مطيشه، القزبر، كرافس، الحمص. وبديت هنا كنضيف التوابل، ضفت الخرقوم، ضفت الابزار. بالنسبه للخرقوم 2 معالق صغارين، الابزار معلقه صغيره، الخرقوم 2 معالق صغيورين، بالحق المعالق ماشي عامرين غير شي شويه وصافي. غادي نوضع دابا الملحه دائما كنعملها بيديا. الملحه دائما كتبقى على حسب الذوق ديال كل اسره، انا ما عملتش بزاف حتى الاخر وغادي نزيد. هنايا ضفت زيت الروميه، ما كنعملش الزيت البلديه في الحريره، الروميه فقط. غادي نخلط هاد المكونات وغادي نعملهم على النار يتغلوا، عاد غادي نكمل الكميه ديال الماء. كنزيد البنات حتى 2 عويدات ديال القرفه، هاد النهار ما كانوش متوفرين. هنايا من بعد ما تغلات ليا القامه ديالي وضعت الماء وغادي نوضع معلقه صغيره ديال السمن. ما وضعت في الحريره ديالي لا لحام لا كنور لا والو، عندكم الاختيار اذا بغيتوا تضيفوهم. انا يعني خليت هكا حريره تكون بلا لحوم، بلا بلا كنور. قفلت على الكوكوط ديالي لمده ساعه. هنا فتحت عليها، يعني ما كنلقاهاش نقصت ليا الماء بزاف، كنزيدها انا واحد شويه ديال الماء اللي سخون. وفي كاسرونه على جنب وضعت كاس ديال الدقيق مع الماء بارد، كنأكد الماء بارد. خلطتهم وشويه د الملحه، خلطتهم هكا في كاسرونه غير بهاد المغرفه هادي. ومن بعد ما تخلطوا ضفتهم على الحريره ديالي. وهنا غادي نبدا نخلط الحريره ديالي باش الطحين ما يتكورش وفي نفس الوقت نشوف القوام. اذا بانت لي الحريره يعني هنا كتحكموا، بانت لكم الحريره ديالكم تزيدوها الطحين، زيدوها بغيتوها تجيكم قاصحه، بغيتو تجيكم خفيفه خليوها خفيفه. انا القياس يعني كاس مع هاد الكوكوط ديال 12 يطرو كانت هي هذيك. من بعد ما غلا ليا الطحين ديالي كيف شفتوا، خديت هنايا نص زلافه ديال الشعريه السافه. انا دائما كنعمل الشعريه ديال السافه اللي كنعملوا بها السافه هي اللي كنعمل في الحريره. هكا عملت نص زلافه كنضيفها وكنبدا نخلط هكا، يعني باش يعني ما تلصقليش في القاع. علاش كنعمل الشعريه السافه؟ اول حاجه دغيا كطيف، تاني حاجه كتبقى هكا دايره في الحريره ديالنا ماشي كتهبط لتحت، حيت خفيفه وصراحه كتجي زوينه في الحريره وخفيفه. بالنسبه للعدس احنا ما كنستعملوهاش في الحريره، قليل المرات اللي كنبغي نستعملها.
ايضا في هذه المرحله هذه ممكن نضيفوا شويه د القزبر وشويه د الكرافس، كيعطيو واحد النكهه زوينه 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 بزاف بزاف للحريره ديالكم. ايضا ممكن نضيفوا السمن. هنا الحريره ديالي طفيت عليها، يعني غادي نقول لكم ما استغرقت ليش بزاف الوقت، فقط يكون عندكم الحمص كيطيب، فالحريره ما غاديش تعذبكم نهائيا. حتى المعن ما استعملتش نهائيا بزاف. صافي الحريره ديالي هنا كنقدمها في زليفات. هنايا الليل البنات على داكشي كيبان لكم واحد البريو في شكال على الحريره، غير الفلاش معايا راكو عارفين الاضاءه ديال الليل على داكشي. هي هذه الحريره ديالي. كنتمنى من كل قلبي تكون نالت الاعجاب ديالكم. الحمد لله. ملي كنكون مع العائله دائما كنكون انا هي المرشحه نعمل الحريره، كتجي لذيذه زوينه، كتعجب الصغار والكبار. نتمنى من كل قلبي حتى نتوما تجربوا الطريقه ديالي وتعجبكم تنال الاعجاب ديالكم. يلا ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، التشجيعات ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب. لكم مني جزيل الشكر والتقدير. دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. أستودعكم الله.